اللي في الصورة ده اسمه محمد آدم، سوداني الجنسية، وكانوا بيلقبوه بشيطان المشرحة، وده مش من فراغ، لأن قصته واحدة من أبشع قصص الرعب اللي ممكن تسمع عنها في حياتك، واللي حصلت أحداثها في اليمن. محمد آدم وهو عنده 7 سنين والدته تعرضت لجريمة اغتصاب في السودان، ولما والده عرف قرر ينتقم ويجيب حقها، وفعلا قدر يوصل للشخص ده وجابه لحد البيت قدام محمد، وقتله وقطعه ودفنه في أرض جنب البيت كانت مخصصة للمواشي، وكل ده حصل قدام عينه بالتفصيل. بعد سنين طويلة محمد اشتغل في مشرحة، وكان متخصص في تغسيل الموتى، واشتغل على جثث كتير جدا، واكتسب خبرة كبيرة من شغله هناك. بعد كده سافر الكويت واشتغل في واحدة من أكبر المستشفيات هناك، وبرضه في نفس المجال كمغسل في مشرحة. وبعد فترة رجع السودان تاني لحد سنة 1995 لما سافر اليمن. في اليمن اشتغل في مشرحة مستشفى صنعاء العام، واللي كانت هي وكلية الطب في نفس المبنى وقتها. في الفترة دي كان في حالات اختفاء كتير بتحصل، وكل القضايا دي كانت بتتأيد ضد مجهول، وافتكر الجملة دي كويس علشان هنفهم معناها بعد شوية. محمد آدم لما استقر في اليمن حاول يبني علاقات قوية مع طلبة كلية الطب، وبقى معروف بينهم انه يقدر يعمل حاجات كتير غير قانونية، اشهرها انه بياخد منهم رشاوي مقابل انه يديهم اجزاء من جثث يدرسوا عليها. ومش بس كده، كان احيانا بيقنعهم انه ممكن يساعدهم ينجحوا في الامتحانات مقابل فلوس بحجة انه ليه علاقة بالدكاترة، وده طبعا كان كلام كله كذب. كمان كان بيبيع للطلبة شرايط المحاضرات اللي كان بيحصل عليها بطرق غير قانونية، وكان بيكسب فلوس كتير من ورا الحاجات دي. بس كل ده كان ولا حاجة بالنسبة للي حصل بعد كده. سنة 1999 طالبة عراقية اسمها زينب كانت بتدرس في كلية الطب بجامعة صنعاء، سمعت من زمايلها انها ممكن تدفع لمحمد آدم فلوس علشان يساعدها، سواء يديها أجزاء من جثث أو حتى يساعدها تنجح. زينب فعلا دفعت له، لكنه فضل يتهرب منها أكتر من مرة، لحد ما في يوم كانت محتاجة نموذج جمجمة مش حقيقي، مجرد نموذج بلاستيك علشان تعمل عليه دراستها. راحت له المشرحة علشان يجيب لها النموذج، لكنه استدرجها جوه. زينب بدأت تهدده انه هتفضحه بسبب الرشاوي لو منفذش كلامه. في اللحظة دي محمد آدم قرر يعمل معاها زي ما عمل مع ضحايا كتير قبلها، قتلها، وبعد ما قتلها قطع جثتها لأجزاء صغيرة جدا، واحتفظ ببعض الأجزاء في صناديق زجاجية فيها مواد حافظة زي اللي بتستخدم بشكل طبيعي في المشارح، وباقي الجسم اتخلص منه، حتى العظم اختفى تماما، وده عن طريق مادة كيميائية هو مركبها بنفسه بتقدر تدوب الجسم والعظم بالكامل. بعد كل ده قعد قدام المشرحة عادي جدا كأن مفيش حاجة حصلت. في نفس الوقت أهل زينب بدأوا يقلقوا عليها لأنها اتأخرت، وصاحبتها قالت لهم إنها كانت رايحة لمحمد آدم. الأم على طول راحت لمحمد آدم علشان تسأل على بنتها، لكن هو أنكر وقال لها ما شافهاش خالص. طريقته خلت الأم تشك فيه، فقررت تروح تعمل بلاغ في الشرطة. أول بلاغ كان عن اختفاء بنتها. البلاغ التاني كان بيتهم محمد آدم بالرشوة، وقالوا إنه كان بياخد فلوس من زينب وكمان من بعض الطلبة. الشرطة وقتها قبضت عليه وقعدت تحقق معاه فترة كبيرة، لكن عشان ما كانش فيه دليل واضح ضده خرج عادي ورجع يكمل شغله كأن ما فيش حاجة حصلت. لحد ما في يوم واحدة من صحبات زينب شافت شنطتها متخبية في مكان غريب جوه المشرحة، فبلغت أهلها فورا، وكمان كلمت الشرطة والمسؤولين في الجامعة. الشرطة وصلت بسرعة وقبضت على محمد آدم، ووجود الشنطة كان دليل قوي جدا خلى الشبهات كلها تتأكد حواليه في قضية اختفاء زينب. بعد القبض عليه ومع الضغط في التحقيقات ووجود الدليل، محمد آدم اعترف بكل الجرائم اللي عملها بالتفصيل، مش بس اللي حصلت في اليمن، لكن كمان جرائم تانية حصلت في السودان والكويت. وفي نفس وقت التحقيقات مجموعة من الشرطة راحت تفتش المشرحة، وهناك كانت الصدمة، لو أجزاء بشرية كتير جدا، جثث متقطعة ومحفوظة في صناديق زجاج، وأشلاء متفرقة في المكان، ومفيش حد عارف الأجزاء دي تخص مين. واعترف إنه قتل 16 بنت في اليمن بنفس الطريقة، وكل القضايا دي كانت متسجلة ضد مجهول علشان مفيش جثث. وأول جريمة ليه كانت مع واحدة كانت بتحبه جدا وكانت حامل منه، وكانت بتساعده يبيع دهب الضحايا، لكن لما اختلفوا على الفلوس قتلها بطريقة بشعة.
وفتح بطنها وطلع الجنين وحطه في صندوق زجاج واحتفظ بيه لحد ما اتقبض عليه. وكمان اعترف انه قتل اكتر من 11 بنت في السودان بنفس الاسلوب، والجرائم دي برضو اتسجلت اختفاء مش قتل. وقال كمان انه بيتعامل مع عصابة كبيرة متخصصة في بيع الاعضاء البشرية، وكان بيوفر لهم الاعضاء دي عن طريق الجرائم اللي كان بيعملها. ولو ما كانش يقدر يخفي الجثة كان بيقطعها حتت صغيرة جدا ويطلب تصريح بدفنها من الجامعة بحجة إنها بقايا مش معروفة، وبكده كان بيتخلص من أي دليل ضده. الأصعب من ده كله إنه اعترافاته كشفت إن ما كانش بس بيقتل، ده كان كمان بيعتدي على الضحايا بعد وفاتهم، وكان بيصور كل حاجة ويحتفظ بالفيديوهات وسط شرايط محاضرات دينية علشان محدش يشك فيه. ومن ضمن اعترافاته المرعبة قالوا إنه حط أجزاء من ضحايا في معرض داخل كلية الطب، والطلبة كانوا بيتفرجوا عليها على إنها عينات تعليمية وهم مش فاهمين حقيقتها. وفي النهاية سنة 2001 اتنفذ فيه حكم الإعدام في ميدان عام قدام عدد كبير من الناس في اليمن، بعد ما اتأكد تورطه في قتل أكتر من 27 ضحية بنفس الطريقة المرعبة.